خوت، ها واحد السلام عليكم. واش شفتوا الجماهير السعودية خرجوا قال لك في فيديوهات هاتوا المغرب هاتوا المغرب. كاين واحد خرج قال لك لن تتاهل المغرب الا بامر من السعوديه. هادو تيقوا راسهم واقيلا ما عرفوش مع من كيلعبوا. شوفوا راه حنا صيفطنا لكم غير الفريق الرديف، ومع ذلك راه ما شاء الله عليهم. شوفوا راه الماتش اللي لعبنا مع عمان الشوط الثاني كله لعبناه ب10، ومع ذلك ما قدروش يماركيو. وشوف لك ثقة في النفس الزائده، واش هذه كتسمى ثقة في النفس زائدة ولا غرور ولا شي حد بيعهم العجال ولا كيفاش؟ ايوا توقدوا معانا مغاربة، المنتخب ديالنا الله يحفظكم، ضروري تربحوا هذا الماتش، لا بديل غير الفوز، وان شاء الله غادي نربحوا وغنتاهلوا ونجيبوا معنا ديك الكاس. وصلنا ال demi-finale ديال la coupe du monde، تجي دابا تخلعنا كاس العرب. تهلاو.